عيني وغوت. فاقت عيني لقيت راسي مرمي حدا الطريق الكبيرة، الشمس طالعه، الطوموبيل خدامه وكلشي باين عادي. قلت غير كابوس، حتى شفت المراية عيني ما بقاوش بحال قبل. من داك النهار كنسمع الصوت كل ليلة الشتا، وكنعرف فين كيتحل الطريق، وكنعرف ان الدور دابا عليا باش نعيط لشي واحد اخر. العبرة قصيرة وقاصحه: ماشي كل طريق كتبان قصيرة كتكون مأمنه، وماشي كل نداء خاصو يتجاوب. ومن بعد ما فقت قلت غير كابوس، ولكن الايام اللي جاو ما كانوش عاديين. وليت كنفيق كل ليلة مع 3:17 ديال الصباح بالضبط، ماشي تقريبا بالدقيقه. كنفيق مفزوع، العرق مغرقني، وكنسمع نفس الصوت اللي سمعته في داك الدوار، ولكن دابا ما بقاش كيناديني، كيتنفس غير حدا ودني. في الاول قلت طغت الشاعر، ولكن الحاجة اللي ما قدرتش نفسرها هي أنني وليت كنشم نفس الريحة، ريحة التراب الرطب، ريحة القبور محلولة.